بسم الله الرحمن الرحيم. من عظمة الإسلام الحنيف أنه أمرنا بالتكاليف الشرعية كما أمرنا بالتيسير في أدائها رحمة من الله تعالى بنا. هيا بنا إلى مأدبة القرآن والسنة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. فإن ديننا الإسلامي الحنيف دين التيسير، والله سبحانه وتعالى أمرنا بالتيسير ويريد بنا التيسير. فالله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم ما خير بين أمرين إلا واختار أيسرهما ما لم يكن محرما. ومن هنا نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بالتيسير. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا، وبشروا ولا تنفروا. وقد أجمل النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم يسر هذا الدين كله في حديث آخر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدين يسر. أجمل النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كل هذا الدين الإسلامي الحنيف بجملة جامعة وكلمة مانعة، وهي إن الدين يسر. ثم قال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. بمعنى إذا لم يأخذ العبد بالتيسير فإنه يأخذ بالنقيض، وهو التشدد. وهذا التشدد يجعل الإنسان يعجز عن آداء كل تكاليف الدين الإسلامي الحنيف. وهذا معنى قوله صلى الله عليه وسلم: ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه. غلبه أي عجز عن القيام به كله. إذن ما العمل يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم مرشدا ومعلما: فسددوا وقاربوا وأبشروا. يعني إذا لم تستطع أيها العبد أن تأتي بكل أصول الدين وفروعه، فعليك أن تقارب وأن تسدد وأبشر. أبشر بجزيل ثواب الله سبحانه وتعالى على ما عملت من عمل قليل. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم رسم لكل مسلم طريق تيسيره في العبادة، فقال صلى الله عليه وسلم: واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة. الغدوة أول النهار، والروحة آخر النهار، والدلجة بالليل. إذا أنت أيها المشاهد الكريم لاحظت التباعد بين هذه الأوقات الثلاث: الغدوة في أول النهار، والروحة في آخر النهار، والليل بالليل. هذه الآونة المتباعدة حثنا وأرشدنا عليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تيسيرا علينا في أداء العبادة حتى نقبل عليها بحب. ولذلك النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال في رواية أخرى: القصد القصد تبلغوا. يعني على الإنسان أن يقتصد وأن يتوسط في عبادته حتى يصل إلى الغاية المرجوة من تلك العبادة. وفي الحديث الآخر النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن هذا الدين متين، يعني متشعب. ويكفي أن نقول أن الإيمان وحده كما ذكر النبي الكريم صلى الله عليه وسلم 70 شعبة. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن هذا الدين متين فأوغلوا فيه برفق. يعني لا تستطيع أيها المسلم أن تأتي بأصول هذا الدين ولا بفروعه كلها إلا إذا يسرت في أداء العبادة، وكذلك أرفقت، فأوغلوا فيه برفق. وقد فسر النبي الكريم صلى الله عليه وسلم لماذا أمرنا بالتيسير.
لماذا أمرنا بالرفق؟ لماذا يا رسول الله؟ فقال صلى الله عليه وسلم: ولا تبغضوا إلى أنفسكم عبادة الله. يعني النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أراد أن يقبل الإنسان على العبادة بحب ونشاط وليس بكره، فقال صلى الله عليه وسلم: ولا تبغضوا لأنفسكم عبادة الله، فإن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. فالتيسير هو المطلوب من كل مسلم في أداء عباداته كلها، والله سبحانه وتعالى ييسر على الميسرين ويشدد على المتشددين. ومن هنا قال النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: هلك المتنطعون، هلك المتنطعون، هلك المتنطعون. قالها ثلاثا. والمتنطع هو المتكلف أو المتشدد في العبادة. وضرب لنا القرآن الكريم أمثلة كثيرة بمن تشددوا فشدد الله عليهم. مثالا واحدا من القرآن ما جاء في سورة البقرة في قصة ذبح البقرة، عندما أمر نبي الله موسى عليه السلام قومه أن يذبحوا بقرة. لو أنهم امتثلوا لأمره من البداية لخفف الله عليهم ولذبحوا أي بقرة، لكنهم تشددوا وتنطعوا واستهزأوا وقابلوا أمر نبي الله موسى عليه السلام بالاستهزاء. فقال نبي الله موسى عليه السلام كما جاء في القرآن الكريم: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وبدأوا يتشددون ويتنطعون في أوصاف هذه البقرة، ما هي، ما لونها، إن البقرة تشابه علينا، وهكذا، حتى جعل الله سبحانه وتعالى عليهم الشدة والتشدد بأن جعل أوصاف تلك البقرة قلما تجد في بهيمة من بهيمة الأنعام. فالله سبحانه وتعالى جعل من أوصافها أنها لا ذلول، صعبة الانقياد، ولا تثير الأرض، ولا تسقي الحرث، ومع ذلك مسلمة لا شية فيها، لا عيب فيها. وبالإضافة إلى هذا صفراء فاقع لونها، وقلما أن تجد هذا اللون في الحيوانات. فهذه الأشياء الله سبحانه وتعالى جعلها على هؤلاء الذين تشددوا وتنطعوا عندما تشددوا وتقاعسوا عن تنفيذ أمر الله وأمر رسوله عليه السلام. ومن هنا نستطيع أن نقول لا بد وأن نمتثل إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم وإلى أمره: يسروا ولا تعسروا، وبشروا ولا تنفروا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الميسرين وأن يتقبل منا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.